السلام عليكم المتتبعين ديال قناة بغيت نخدم. كيف ما وعدتكم في المجموعة الشخصية ديالي في فيسبوك وعلى لو ستاتيو درت لكم في لاشين يوتيوب. في اطار الحوارات اللي كندير مع الناس اللي كيبغيو يتقاسموا معنا التجربة ديالهم. اليوم معنا واحد السيد، واحد الشاب، 25 سنة، اسم ديالو صلاح الدين، واللي خدام برينسيبالمون اون فريلانس. هذا من المتتبعين عندي في القناه، واللي عمر داك لو فورمولير اللي داير لكم في لا ديسكريبسيون، على اساس انه بغى يبارطاجي معكم ستادير التجربه ديالو في فريلانس. بحكم انني لحت الفيديو الاولى اللي شرحت فيها شنو هو الفريلانس والمسائل ديالو، ولحت ابخي صا واحد لا فيديو كنشرح لكم فيها كيفاش الا كنتي فريلانسر، يعني دير اون استراتيجي باش انك تحارب اون فادير لي موفي بايور، الناس اللي ما كيخلصوش. ومع ذلك مازال هذا الموضوع الفريلانس ما واضحش عندكم بزاف الدراري والدريات بيان سور. هادشي علاش قررت انه نشد واحد الولد اللي هو اصلا خدام فريلانس، وقلت لكم في المجموعه اعطوني الاسئله اللي باش نسولو. خديت الاسئله اللي مزيانه، وغادي نحاول يعني تقريبا 70% من الاسئله اللي طرحتوها غادي نطرحها لي اليوم. يعني خليكم معنا. شحال يمكن لك توشي اون طونك فريلانسر، كيفاش تبدا، شنو هما لي بلاتفورم، لي زامبو، داكشي كامل غندويو عليه دابا. خليكم معنا في هذا الاستجواب. سي صلاح، السلام عليكم وشكرا بزاف حيت قبلتي انك تبارطاجي التجربه ديالك مع الدراري اللي عندي في القناه. وعليكم السلام. كنشكرك بزاف على الاستضافة، وتنشكرك بزاف على هذا البرنامج هذا. المهم جا بيان بغيت نشارك هذا الشيء اللي تندير مع الدراري، مع الشباب تاع دابا. حنا كنا شباب، كنا في لا ميم سيتوياسيون كاملين. شفت الفيديوهات الاولى تاع الفريلانس، الفيديو الثاني عمر ديك السيمانه كذا باش نبارطاجيو مع الدراري. اي واحد عنده تجربه ولا اكسبرتيز في شي مجال معين يعمر ديك الاستماره، وراه كاينه في لا ديسكريبسيون، مرحبا به. انت صلاح اليوم غدوي لنا على التجربه ديالك. يعني ما كنطلب منك ماشي هو تكون مثلا تعطي اجوبه اللي اتفق عليها جميع الخبراء في الفريلانس، داكور. انا اللي كيهمني اليوم هو انت كشاب مغربي، واحد الوقيته درتي واحد القضيه وصدقات لك وراك خدام بها. حنا كنشدو غير الموديل ديالك. نقدروا نجيبو فريلانسر اخر بلاصتك يقول هضره اخرى، ماشي مشكل. مي يعني اليوم ما يكونش عندك داك لو ستريس ديال خاصني نقول معلومه صحيحه. قول لا، داكشي، متفق معك. داكشي كتعيشو نتايا. اسمح لي قاطعتك. الاجوبه اللي غادي نقول لك دابا هما اجوبه زعما اللي هما رياليست. ما عندوش ندخلوا في داك اش نقول لك، الاجوبه المثاليه والنمطيه اللي كيتقالوا. اللي كاين غادي نقولوه. داكشي اللي كاين فوالا. اول حاجه اللي لاحظت انا فاش قلت لهم سولوني شنو نسولك، مازال لحد الان ورغم فهمتيني المحاولات ديالي المتعدده مازال الناس ما فهموش شنو هو الفريلانس. يعني اليوم انا وياك عارفين شنو هو، ربما الناس اللي كيسمعونا عارفين، ولكن واحد مازال خاصنا نقدر نقول لك انا انه كاين واحد الفئه من الناس مازال ما استوعبتش شنو هو الفريلانس. كاين اللي كيسحبوا دومين، كاين اللي كيسحبوا شركه، كاين اللي كيسولني على السي بي ا، فهمتيني. مهم. دونك انت الا ممكن تبسط الناس اشنا هو الفريلانس كمفهوم. نشرح لك بالفريلانس بواحد الطريقه اللي هي سهله. دابا في الحياه هاديا معلم صافي دير نجار بناي، كاين اللي عنده محل ديالو خدام راسو هي اللي كيروبريزونتي. لا كبرنا لا كبرنا لا لا ديمونسيون. ديمونسيون غيتبان لك شركه، واحد السيد عنده شركه ديالو. وكاينين ناس اخرين ما تيخدموش، ما عندهمش حانوت، ما عندهمش امكانيات، ما بغاوش ولا بغاو يبقاو احرار ولا هادي اللي تنسميو حنا بالدارجه المغربيه في الموقف، راه مريح في الموقف، 19. عطاش. غير هو هاد لو كونسيبت ديال الفريلانس واحد الكونسيبت اللي هو ديفلوبي، يعني مطور وكيحفظ لواحد الكرامه ديالو، تيخدم بعزو كما اها. تنقولوا حنا بالدارجه وكل شيء. مريح في دارهم. اللي تيبغيه شي واحد تيعيط عليه تيسولو تيدير معاه غادي شنو بغا منه، لي طاش اللي بغا منه، شحال الوقت اللي بغا، الفلوس. وهو تيناقش على راسو شنو الفيزيون ديالو في هذاك البروجي اللي مطروح عليه. الفلوس واش يعجبوه ما عجبوش، الماديات واش هما هادوك، الوقت واش كافي ولا غير كافي. ودوك الطرفين اللي هو السيد اللي غادي يعطي بروجي صافي دير سميتو تسمى لا ميتريز دوفراج جو بونس. ميتريز دوفراج. هي هذيك، مبغيتش ندخل لي مون تكنيك. المهم داك السيد اللي غادي يعطيك الخدمه كما تنقولوا، ونتايا اللي غادي تشد الخدمه صافي دير انت اللي غترد تشد ديك الخدمه، تردها غيال، ترد واحد الحاجه اللي هي واقعيه، من ترد من دي بلون الواقع. لا توصلتوا لاتفاق بيناتكم والطرفين متفقين،
كتبداو تباشروا في العمل. يعني كاين واحد اش غنقول لك، بحال نقول لك واحد العقد اللي هو كونسونطومون يعني اتفاقي. اتفاقي، وفي نفس الوقت اللي هو لا مادي، اللي هو ديجيتال. يعني تيكون واحد السيد اللي كتخدم انت بحال دابا انا في المغرب كما يشال. انا ديما الناس اللي تنخدم معاهم برينسيبالمون تخدم مع لي كنديان لي زاميريكان، يعني الناس الكنديين الامريكيين، وغالبا تخدم مع الناس الانجليزيين. انجليز. اه هما في بلاصه اخرى، انا في بلاصه اخرى. تنتافقوا تنديروا داك كما قلتي بحال قلتي داك العقد اللي هو ديجيتال بيناتنا عن طريق واحد لي بلاتفورم اللي غنذكرهم من بعد. انا تنوفي بالشروط كنخدم مع الكليان كما هذاك، وتوفي بالشروط تاعو، والامور غادا كنسالي الخدمه تليفريها تدوز واحد 48 ساعه كيوصلني المقابل المادي ديالها، والامور غادا وهي كذلك. سامارش. السؤال اللي كيتبادر للذهن، يعني هاد الفريلانس كيف ما انت شرحتيه، كاين واحد الناس مازال كيسولوا اليوم اشنا هما الدبلومات. مثلا انا قاري الجيني سيفيل، واحد قاري مثلا لانجينيور انفورماتيك، واحد قاري مثلا المانجمنت. شنو هما الدبلومات كي سون كونسيرني باغ هاد الخدمه ديال الفريلانس؟ أه باش نقول واحد الجواب اللي يكون هو عام وشامل، اي قطاع ديال الخدمات، اي دبلوم كيعني قطاع الخدمات. صافي دير اش نقول لك، جيستيون، كدير ان بلان، كدير جو سي با، اي قطاع يعني تيعني بالخدمات هو معني بالفريلانس. داكوغ. يعني تقدرش بحال دابا ما نقدروش نقولوا بناي ولا شي حاجه بحال هكا يدير فريلانس. صافي دير خاص يكون في عين المكان ويخدم سور لو شون. امم. يعني باغ كونطخ انت ككونطابل ولا كجيستيونير ولا كانفورماتيسيان تقدر دير خدمتك ا ديستونس، يصيفطوها لك تخدمها وترد السيد خدم شو خدامه وفوالا امور غادا. داكوغ. وانت صلاح، واش قبل ما تخدم فريلانس مثلا حاولت تخدم شركات، يعني تخدم سالاريات، تفيق مع الصباح تخرج مع الليل؟ بطبيعه الحال المجتمع المغربي لحد الساعه باقي كيشوف فيا واك شخص عاطل. يعني ما داكوغ. كتمشيش للبيرو مع 8 وتجي في 12 وترجع في 2 وتجي في 6، راك بالنسبه للمجتمع المغربي راك عاطل. فلان راه غير مريح. لا، في الواقع انا ما مريحش. انا خدام ا ديستونس. اللي خاصني هو اكسي البيسي ديالي ولا داكوغ. السمارت فون دابا ولا موجود وصافي. بالنسبه للعمل اللي هو في كيما نقول لك خدمه، خدمت في زيد الشركات، كان عندي تجارب ستاجات خدمات اللي هما فريمون. بحالاش؟ خدمت في مواقع النداء سونتر دابيل كما تيقولوا، فهمتي. خدمت فيهم، كانت دي اكسبيريونس مع واحد الشركات مهم معروفين في السوق. امم. خدمت هذاك الدوام الكامل، داك تشق الصباح بكري تمشي للبيرو تجي في العشيه مسخساخ كذا. امم. شخصيا ما ارتحيتش فيه، شخصيا ما ارتحيتش فيه. ما جانيش انني انا نقدر نمشي الصباح للبيرو ونبقى نريح حتى العشيه وكذا، ونبقى كما تقول بين قاب قوسين مربوط، نبقى داكوغ. مريح فوق. خدمت هاد واحد لاكابين في كازا، كابين دو سوليسيون انفورماتيك، خدمت معاهم. المهم كانوا دي زيكسبيريونس هما مزيانين، وكانوا دي زيكسبيريونس هما خايبين. لا من ناحيه ما نقولوش خايبين، المهم كتبقى اكسبيريونس في الاول في الاخر. مي ابخي واحد عامين في مارشي الطرافاي، يعني في فاي فيان، اقتنعت، وصلت لواحد الخلاصه انني ما مديورش الخدمه اللي هي بيروتيك، اللي هي خدمه نمطيه تاع نمشي داكوغ. نريح الصباح حتى العشيه. دونك بالنسبه لك انت عندك تجارب، اي مي زعما سانسيرمون السؤال اللي كنطرح انا مع راسي هو داك لو ديكليك، شنو اللي طرالك وخلاك تقول شي انا الفريلانس هو ديالي؟ يعني دابا مثلا، حيت كاين دابا مسكين اللي تيبقى خدام مثلا وصابر وهذا، ولكن هو مثلا لا مشى للفريلانس غيلقى راسو كسر. دونك انت شنو هو داك لو ديكليك، ديك القضيه اللي قلتي بلاتي هدا طرات لي هاد القضيه صافي وليتي كتقول خصني نفكر في الفريلانس؟ المهم انا من لو ديبي بدا لو كيميل، قلت لك بدا بداك اوقات العمل اللي كتكون طويله غالبا، ديك اه. الجلسه ديال البيرو كما تنقولوا. مي هذاك لو بوين اكسيال اللي صافي عليه حطيت كما كيقول، حطيت ستيلو وقلت صافي باش انا كتخطط. صافي بديت كنشوف الفريلانس. هو انا دخلت لواحد الشركه المهم في هذيك العام اللي قلت لك في الاخر ديالها اللي غتكون سميتو، دخلت لواحد الشركه، دوزت لونتروتيان، دوزت سميتو ليكزامان تكنيك، دوزت كلشي، نجحت فيهم باغ اكسيلونس. يعني دخلت حطوني في ايكيب، كانت عندنا اون شيف ديكيب اي تو، خدام واحد الدري اللي امبيسيو يلا داخل، فهمتي الجهد كاين، كنشوف بعيد، باغي نديفلوبي راسي، باغي نطلع، باغي بحال كاع الشباب دابا، وتن انوفي يعني
ما تبقاش داخل في هذيك النمطيه تاع لا السكريبت هذاك لو باللغه سكريبت ديالهم. فوالا ما تبقاش داخل في داك الدور اون ماشين ديكزيكسيون نو ما حنا ماشي دي ماشين ديكزيكسيون حنا ماشي ادوات لا انت براسك في خدمتك تقدر تبدا تقدر تختار شي لعبات تبتكر شي حاجه امم بديت بحال هكا بهاد لومبيسيون كتبان لي شي مشكل تنقترح شي حل اللي هو نقول لك اللي هو جديد اللي هو امم هادشي ما كانش كيعجب ديك الشيف ديكيب اللي كانت عندنا كتقول لك لا انت خصك دير بهاد الطريقه هادي وتلقى هاد الريزولطا هادي تنقول لها غنلقى هذيك الريزولطا ولكن الطريقه قل نقتصدوا في هادي وكذا ما بغاتش يعني ولات كتدير لي عراقيل في الخدمه كتحاول تعرقني بشتى الطرق اي حاجه. اي حاجه ولات كتفرض عليا اشياء ولا صافي اسو مومون لا كنحاول انوفي كنمشي عندك نعطيها دي زيدي يعني انا تنقول لها ها انت شو هاي يقدر يدير يقدر كنشوفها هي كديهم لو سوبيريور ديالها الان بلس 1 ديالها وكتاخذ دي زافونتاج عليهم وانا ما انا اللي جاي من عندي ما عنديش اعتراف بهذاك الشيء اللي امم صافي تماك فهمت انني كما تيقولوا بالعربيه تنضرب تمار على واحد اخر انا ما غنزيدش قدام يعني باغي وي باغي نبوجي باغي نجري بحال واحد باغي يجري واش ديتي انت ربطتيه من رجليه لا ما انا ما صافي في هذاك لو بوين جي كومونسي ا شيرشي دي سوليوشن ومن بين لي سوليوشن اللي اقترحوا لي ديك الساعه فريلانس فريلانس داكور. دابا انت مثلا واحد السؤال كيفينا كاملين في الدين ديالنا، دابا انت بالنسبه لصلاح شنو هو النهار ديالك مثلا؟ دابا انا سولتيني باين نهاري كيفاش 8 في البيرو 5 ولا 4 تنخرج منه، عندي مثلا مسائل ديال الكوتشينغ وداكشي كنديرهم، ابخي قهوه مع الدراري كنرجع لدارنا. ولكن انت شنو هو نهارك؟ وقتاش كيبدا وقتاش كيسالي؟ شنو كدير؟ وصفنا نهارك بالضبط. نهاري غنقدر نقول لك اليز عليك انت اللي خدام في البيرو الله يكبر بيك. المهم عاد زعما في اليوم العادي تنفيق مع ديك 9 ديال الصباح يعني تنفيق بلا بدون منبه هذا باش تكونوا فاهمين يعني تنفيق تفيق اليز راسك تنفيق راسك زوين هاد ميدو منبه بدون عجباتني. منبه انت كتفيق في منبه منبه هو المشكل. المهم تتفيق بدون منبه الصباح يعني تتفيق مع ديك 9 تتحرك تفطر تتقاد راسك تشرب قهوتك ديال الصباح ونفطر غندوي لك النهار عندي فيه الخدمه يعني عندي فيه شي حوايج عندي دي طاش خصني نديرهم فريلانس عندي البيرو ديالي في الدار مقعد ايزولي تنجي كنسالي من قهوتي صافي تنوجد ديك الساعه راني مونطالمون واجد نقدر نكون ديك الساعه نقدر نبدا حتى 12 ماشي مشكل نسد لي الباب ديال الدار ولا الباب ديال البيت ولا شناهي تنبدا خدام موسيقى او ميم طون يوتيوب موسيقات هنا هادي خدام طن افونسي او طون جي اكسي الانترنت قلب هنا تبدا من هذيك ميدي على حساب نتاع شي مرات كتخدم في كونسونطراسيون صافي تكون تخدم حتى ليك 14 15 كاع ماكسيموم 4 الماكسيموم اللي نقدر نخدم في النهار هو 4 سال 5 4 السوايع 4 السوايع 5 السوايع لو ماكسيموم بوسيبل في واحد النهار سال تنوض تناخذ غدايا ترجع عاوتاني تنشرب قهوه كانت شي حاجه تنديرها تنحاول نعاود ريشارجي لي باتري ديالي ابخي هي تنخدم شويه ابري مع ديك 6 ولا شناهي تنافونس واحد الساعه في ساعتين المكانه ولا كذا 7 8 كنحبس نمشي نخرج نتقهوى مع الدراري نشطو شويه نبدلو الجو ابخي ترجع مع ديك 10 ولا شناهي تتعشى كاينين دي جون اللي هما ماشي جون يعني سواء كاين فريلانس نورمالمون كاع الدراري تنعرفهم سو سون دي جون اللي هما نوكتورن يعني تيعزيزني يخدموا بالليل الليل. داك الثقيل وداك الهدوء ديال الليل انسبيري الواحد باش نورمالمون تنبقى خدام حتى ديك الوحده جوج صافي تنطفي المسائل ديالي تنمشي نتشكا ابخي سي تو دو ديستريبيي كاين شي نهار باش نخدم فيه غير 2 جو غير 2 زور في ساعتين في نهار كامل داكور. يعني على حساب الخدمه والمتطلبات ديالها وانت كتكون سيد راسك يعني انت دير هذا هو بلانينغ المهم. ديالك وانت عارف لافونسمون ديال الخدمه معطل خصك افونسي كتزيد السوايع مسابق لو بلانينغ ديالك كتخدم شويه وهي غادا كذلك داكور. دابا انت شنو طبيعه العمل اللي كتقدم للناس ديالك؟ شنو دابا انت شنو كدير في الانترنت بفريلانس؟ دابا انا لو ستاتيو ديالي في الفريلانس اركيتيكت دو لوجيسيال اركيتيكت دو دو لوجيسيال. لوجيسيال ولكن ما سميتش اركيتيكت دو لوجيسيال صاحب شي حاجه حيت انا بديت بليستير قريتي في ليستي انت؟ قريت في ليستير شديت باك علمي شديت باك علمي ب 12 دخلت ليستير المهم دوزت ليستير عامين ديالي في ليستير خديت ديبلومي مورا ديبلوم مشيت درت لا ليسونس دوزت كونكور دفعت الجامعه ديال الدوله دوزت كونكور نجحت فيه دخلت السيكل ديال الاجازه درت اجازه عاديه ماشي اجازه مهنيه درت اجازه عاديه
من الاجازه دات الماستر الاول M1. داكور. تماك حبست، بانت لي ان الجوده ديال التعليم وداكشي اللي غنبقى كنقولوا حنا نضيع فيه الوقت، ما يمكنش لي نزيد نكمل فيها. حبست تماك القرايه. خرجت يعني صافي، خديت الام ان ديالي، خديت اجازه الاولى، خرجت بحال هادشي. اتاكيت لي سيرتيف الشواهد ديال سميتو جوجل وداكشي. المهم درت سيرتيف ديال مايكروسوفت في الاول، درت سيرتيف ديال مايكروسوفت، خديت 6 ديال لي سيرتيف مايكروسوفت. وليت في الاخر انا انفورماتيسيان معترف به من طرف مايكروسوفت في 6 ديال لي دومين. ابري دزت لي داتابيز اللي هما لي باز دو دوني، قواعد البيانات، خديت فيهم ماي سكويل سا ماي اس كيو بي ال، اش بي. لا بي اش بي لغه ديال الويب. داكور. اللي سميتو في اوراكل، وليت سيرتيفي عاوتاني في اوراكل في لي باز دو دوني صافي. ومن بعد في هذا سميتو كانت سميتو دفعت الواحد اللي كانت جات هنا بحال قلتي، كانت شحال واحد القافله كوريه كانت جات المغرب، وكانوا تيديروا بحال واحد الامتحان، والدراري اللي كينجحوا فيه تيعطيهم دوزو السيرتيف ديال اس ا بي ديال ساب. هاد الساب كتهتم باداره ديال قواعد البيانات اللي خدامين في الشركات الكبار. يعني الا جبتي هاد السيرتيفيكاسيون تقدر تحيد كاع داكشي اللي قريت من ليستيا وكاع داك لي ديبلوم، تخدم جيست بهادي وتخدم سالير اللي هو محترم ومخير كاع. هذا هو الباركور ديالي في الدراسه. دابا في الفريلانس الخدمه اللي كنعرض على الناس انني كندير اولا تيجي عندك السيد عنده واحد ليماجيناسيون، عنده واحد الفكره، بحال تيجي عندك بناك كتقول لي شوف بغيت نبدا نحيط هنا وندير هنا وندير هنا وندير، تبدا تخيل عليه، هو تيعطيك البلان شو غندير كذا وغندير. كيجي عندك كلينت شوك عندي مشكله بحال دابا عندي بزاف ديال الناس كندير اكسل وتنبقى نكتب بيدي، بغيت ندير لوجيسيال ولا ندير به كذا وكذا وكذا. سواء ديك الساعه يبقى على حساب واش لوجيسيال بغاه في بيسي، بغاه سيرفرات، بغا. اما فريلانس تندير لي الكونسيبسيون ديالو كيما كنت عند مهندس كيدير لك الكونسيبسيون، كيدير لك لي بلان، كيدير لك لي فوندامونطو، شحال غدير هنا، شحال غتاخذ الوقت هنا، كدير لو بلانينغ. ملي كدير لي بلان ديالو كتقاد لا كونسيبسيون كامله، كدوز سميتو ليكزيكسيون بروغراماسيون بروغرامي كاين شويه. ابري كدوز لو تيست. ملي كدوز من لو تيست صافي كدير فينالمون كدير لا فيناليزاسيون لا ميزون بلاص. داكور. يعني كتسالي المسائل، كتصاوب لو سيبور، كتصاوب واحد لو سيبور هذاك بحال كتصاوب واحد كلشي باستعمالات هذاك الشيء اللي صاوب شي كاتالوج وكذا. ابري كتليفري للكليان، وديك الساعه على حساب الاتفاق يمكن تمشي معاه بعد منه، كان تمشي مع التحديثات الميزاجور ابري تقدر تحبس معاه تماك على حساب الكليون والمتطلبات ديالو. هذا هو العمل ديالي اللي كندير انا. داكور. مي زعما اللي غنبغي نسطر عليه في هاد الكلام ديالك، حيت كاين بالنسبه للناس اللي ما غاديش يعرفوا يقراو بين السطور، هو انه الدبلوم ما كافيش، خاص الاجتهاد، خاص واحد نوع من الذكاء باش انك تعرف يعني تلقى الفرصه ديالك وسط عالم الشغل. يعني دابا انت على حسب ما فهمت قريتي في ليستيا، داكور، كملتي ليسونس ماستر اكسيتيرا، ولكن يعني لمست في الهضره ديالك انك كانت عندك مسيرتان استراتيجي، يعني كنتي حاط واحد خريطه الطريق كيف ما كان الحال. واحد السؤال جاني واخا هو غادي يبان لك انت شويه ديكالي، ولكن غادي نسولو كيف ما كان الحال. هو البدايه فاش بديتي؟ واحد الناس كيسولوا على ما يسمى براس المال. داكوغ. انا غير نحل واحد قوس بين قوسين. قريت في واحد الكتاب المانجمنت قال لك les gens qui ont besoin d'un capital pour commencer chercheront toujours un capital pour commencer. يعني اللي كيقلب على راس المال باش يبدا عمره ما غيبدا، ديما غتلقاه تيقلب على راس المال باش يبدا. داكوغ. دابا انت فاش بديتي واش كان خاصك راس المال معين؟ واي واحد بغى يبدا فريلانس واش غادي يخصو راس المال؟ هذا هو السؤال ديال بعض الناس. باش نكونوا واضحين دابا، راس المال يعني بباب راس المال يعني مادي فلوس، ولا خصك شي صومليه كبيره ولا شي مبلغ مالي اللي هو كبير؟ لا ما خاصكش. يعني الفريلانس هادشي باش مزيان هو في استطاعه اي واحد، بلا ما زعما تقلب على راس المال ولا تحاول تجمع شي اوراق اداريه ولا حاجه والو. يعني دابا ولا كلشي الحمد لله حنا شباب كلشي عنده دي زورديناتور ديالو، دي بيسي، دي سمارت فون في يديهم. راس المال الوحيد اللي كان عندي اللي بديت به هو الاورديناتور ديالي واكسي انترنت، يعني كونيكسيون انترنت اللي تكون دائمه في الدار عندك.
عندك هاد الجوج، هذا هو راس المال ديالك، وهذا الشيء اللي خاصك باش تبدا خدام. يعني ما تيطلب شي حاجه، يعني الحمد لله دابا كل دار فيها على الاقل واحد الاورديناتور واحد يقدر ما كانش عنده هو غيكون عند خوه، يكون عند ختو، عند شي واحد عنده في الدار، يعني يقدر يبدا خدام في مره عند خوه ولا كذا. وتا واحد كنظن في المغرب اللي يقول لك عطيني شي حاجه نخدم 10 دقائق ولا ساعه ولا تقول يقول لك لا. تقدر تبدا، يعني الا ما كانش عندك كاع تبدا بواحد تا خوك ولا تا اختك مره تخدم عنده، راه يتعمل تجمع واحد، راح يكون واحد المردوديه، تقدر ديك الساعه تبدا تديفلوبي في راسك شويه بشويه. سا مارش. وشنو هما لي بلاتفورم اللي يمكن دابا الواحد يبدا فيهم فريلانس يكونوا يعني سيور انت تكون مجربهم داكوغ، واللي الواحد يقدر بحال دابا يستقبل منهم الفلوس، يكون عارف راسو بلا يستقبل الفلوس، يعني شي حاجه اللي تكون يمشي لنا بعينهم مغمضين. المواقع اللي غنصح بها بنادم اللي هما زعما الناس اللي يلاه عامه اللي يقدموا فيهم منصات، يقدروا يقدموا فيهم جميع انواع الخدمات، هما freelance.com. فريلانس.com. freelance.com تقدر تكتبها في جوجل، فريلانس طلع لي هي الاولى freelance.com، ويكتب فيفر فيفر كيفاش كتكتب؟ FEVER. كتبها فيفر في جوجل راه هو غيصححها ليك وغيطلع لك فيفر، حيت منصه معروفه. صافي كدير فيه بحال المحل ديالك، تكتب فاش كدير بحال دابا خياط، راه كيكتب خياط اصلاح جامع هادي كذا، بحال هكا كدير نتايا. دير فوالا كونطابل ولا انفورماتيسيان ولا هادي، ها تندير ها باش حاجه نخدم للساعه، غتحدد لي الطريف ديالك شحال بغيتي تخدم انت، شحال كيبان انت مناسب باش تخدم. ونصيحه مني في الاول كنت يلاه بادي، وهذا الشيء غيقول لك اي واحد، يعني حاول تهبط السوق، يعني تاخذ شويه تنقص شويه من الارباح ديالك غير باش تربح الكليان، حيت ما قد ما ربحتي الكليان قد ما داك المتجر تاعك كيولي معروف. بحال الواقع، بحال دابا تيكون شي مول حانوت كينقص غير شويه على الاخرين، تيكون كلشي كيمشي عنده فلان وواحد ديك بوشه لغه ديك واحد تيدوز الاخر، يعني كتحدد لي طاريف ديالك. تقدر مثلا في الاول فاش بديتي ب5 دولار، يعني غير ب50 درهم، يعني كتخدم واحد خديمه اللي تنقولوا كتاخذ لك نص نهار ولا نهار بخمسة 10 25، ويا غادا كطلع. اول خدمه لي اللي فرحت بها بزاف، خدمت كما جينا نصرفوا نقولوا 45 دولار، يعني ب 9000 ريال. خدمت فيها يومين ديال الخدمه وفرحان، تنقول او تنحسب المغربي، تنقول فين غنلقى خدمه في اليومين ب 9000 ريال، وهي غادي كطلع داكوغ. واش هادشي اللي كديروا بحال دابا في فريلانس، واش هو نفسه ولا قريب ولا كيتقاطع مع داكشي اللي حيت كنشوف دابا بزاف فيديوهات في يوتيوب كيهضروا على امازون، على سبوتيفاي، ما عرفت شنو واحد، كاين واحد المهم كاينين دي بلاتفورم بحال هكا كيقول لك زعما داك توسكي دروب شيبينغ داكشي كامل، زعما واش حيت كاين دابا اللي غادي يسمعك حتى كدوي وانا كنقول الفريلانس وداكشي يقول دروب شيبينغ، ما غيتخلطوا راه العرام شويه في دابا غير باش مزيان ما نطرحش هذا سميتو، بزاف كيصاحب الخدمه في الانترنت تيخلط ما بين ما بين دروب شيبين وما بين فريلانس وما بين سميتو الجانكيز هما دوك مختلف الاعمال اللي تيديروهم شركات كبار، تيديروا لك شي عرض ولا شي سيرفي باش يجمع المعلومات، وكيقول لك انت غير دوز هادي وهكا 5 دولار ولا هكا 2 دولار ولا هكا دولار. هذوك اسمهم الجانكيز، بحال نقول لك بحال كتقول الفوتاج ديال الانترنت، هذاك غير فهمتي افرتيج كما نقول. دروب شيبين حاجه اخرى. دروب شيبين بحال اش نقول لك، انت حانوت، عندك حانوت حال الحانوت، حاط فيه السلعه، يعني انت حاط مستف فيه السلعه، كيشوفوا الناس السلعه كيجيو يشريو من عندك، ولكن انت في الاصل ديك السلعه راه مالك فيها والو، يعني انت غير انترميديير ولا واحد الانترفاس. نهار غتجي يجي عندي بحال واحد السيد حسن غيقول لي يعطيني هذيك الحاجه، غيخلصني فيها، يعطيني 100 درهم ديال داك الارتيكل غيديه، غناخذ انا ديك 20 درهم فوقانيه ديالي، وغنعطي المول السلعه نعطي ديك 80 درهم ديالو، يعني هو السيت بحال هكا تيخدم الدروب شيبين. وغير اونتر بارونتيز، راه الدروب شيبين حيت كاين شي ناس كيدويو عليه بزاف، انا مازال الصراحه ما طرقش هذا الموضوع، انا مازال ما وصلتش في القناه ديالي، ولكن زعما غير اونتر بارونتيز اللي غادي يبغي يفهم الدروب شيبين انا كنصحو يرجع شويه للسبعينات ويقرا ما يسمى بالطويوتيزم، حيت داكشي دابا اللي كيديروه الناس في يوتيوب كيحاولوا يردوا منه واحد العلم معين، فهمتيني. خصكم تعرفوا انه حتى شي علم ما كيتخلق في 2019، اي حاجه عندها الاصل ديالها في العلوم والاصل ديالها في بزاف د الحوايج. دونك الناس اللي بغاو زعما يبداو في هذا الدومين، انا كنصحهم غير بين قوسين يقراو شي حاجه اللي تجربات واللي خدامين بها الناس دابا، اللي هي الطويوتيزم. الطويوتيزم شنو البرانسيپ ديالو؟ هو زيرو ستوك،
ولاتو هي طويوطا بيان سور. ديك الوقيته كانت ما كانوش كيصايبوا الطوموبيلات، كياخذ لا كوموند كيتخلص فيها، عاد دوك الفلوس كيصاوب الطوموبيل ويجيبها ليه غير اونتر بارونتيز. داكور. المهم هادي غير قوس فتحتو، حيت هاد الموضوع مازال ما نطرقش ليه دابا في لاشين ديالي، غير بغيت الناس حيت كيسولوني عليه بزاف، بغيت نعطيهم هاد لو بوتي تابا. كمل. اما الفريلانس فهو خدمه، كتعطي واحد الخدمه عندها واحد المقابل مادي. كما ذكرتي انت على الدروب شيبين. تقدر تحط واحد لورغانيزم، يعني بحال تصاوب ديك المحل تحط فيها دري صغير اللي هو نسميوه حنا واحد لوطومات، يبقى خدام تماك تيدير ديك كياخذ الخدمه، لي كوموند داكشي. خدمته داك الدري كيعرف يشد الفلوس ويعطي السلعه. هذا هو داك لوطومات. فهمت مشيت هاد الفريلانس. لا، الفريلانس كتخدم باش تخلص، كتعطي واحد الخدمه مقابل كاين واحد المقابل مادي في الرجوع. سا مارش. دونك جو بونس كو دابا درنا شويه لو تور وفهمنا لو دومين. السؤال اللي كيتسنى كلشي، واش شحال كيصور سيدي صالح في الشهر مرحبا كفريلانسر مرحبا عادي؟ مرحبا. هادشي ما فيهش الضريبه بعدا. لا ما في ما قلتش لك اليوم ما كنعطيش كنعطيش ماشي مشكل سيدي، ماشي مشكل. بالنسبه للخلاص اللي هو عنصر مهم اللي كاع بنادم خصو، كاع الناس خصهم يعرفوه. الخلاص شي مرات راه تقدر توصل لك حتى ل 30,000 درهم 40,000 درهم كاع. عادي. اعلى ما وصلت لي انا واحد الشهر وصلت ل 60,000 درهم، يعني 6 المليون سنتيم في شهر واحد. عادي، يعني انت وعلى حساب الطلب وعلى حساب العلاقات اللي درتي مع الناس وعلى حساب الخدمه اللي جوده الخدمه اللي كتقدم وعلى حساب بزاف ديال العوامل كيدخلوا فيها. يعني واش غنقول لك، يعني شي مرات راه تقدر تربح 10,000 درهم غير في سيمانه، شي مرات غير باش نشرح للاخوان، اسمح لي قاطعتك. هو هاد لو مونطون ديال 6 المليون في الشهر 3 مليون راه بالنسبه للدومين ديال الفريلانس راه هو الشيفر كيبقى جد متواضع، باش نكونوا واضحين. داكوغ. ما خصوش يصدم الناس حيت ولكن ما خصوش عاوتاني يوهم الناس، حيت الفريلانس راه باش ما كتكون جايه الخدمه راه كيعيش ان ستريس انكرويابل. ماشي اللي باش ما نكذبوش على الله، راه تقدر تجيك مثلا شهر تصور فيه 6 مليون وتجيك واحد لا بيريود اللي ما تصور فيها حتى حاجه وما تجيكش الخدمه. دونك فريمون سا ديبون. دونك سيرت في الفريلانس راه بحال التجاره، بحال التجاره الحره. كاين تقدر تكون القيصريه عامره، تقدر تخوى القيصريه. داكشي اللي كاين. بالنسبه لي مزيان اللي ذكرت هادشي شي غنقول لك، ماشي الناس يسمعوا 4 المليون 6 المليون 5 المليون يسحبوا ديما تبقى تصور 5 المليون. كاين شي شهور اللي كتجيني فيهم 20,000 ريال تو سامبلوم. كاين شي شهور ما كتجيكش كاع شهر، يعني 30 يوم 4 سيمانات ما خدمتيش، ما جاك حتى عرض، ما جا حتى حد قلب عليك، ما جا حتى حد سول فيك. كدير اشهارات كدير هادي، ولكن ما كاينش كما قلتي بحال القيصريه، مره بيع مره ما كاينش البيع، مره السوق واقفه كما تيقولوا، مره وهي غاده كذلك. يعني الواحد خصو يجري راسو، هذا هو العيب ديال الفريلانس. وانت دابا صالح واش عندك كليان ديالك ولا خصك تدخل دوك لي سيت باش تدبر على خدمه؟ دوك لي سيت ضروري باش يبقاو يجيبوا كليان جديد، يعني كليان جديد ضروري منه خصو يجي، ما عمرك ما تعول على واحد باش يبقى اما كليان. عندي كليان، عندي واحد 10 ديال الناس اللي هما على الاقل اللي نقدر نقول لك فيدال، اللي ما بديتش معاهم من الديبار من البدايه، باقي لابا دايرين فيك الثقه. باقي لدابا وعطاوني صلاحيات كثر. يعني عطاوني نقدر نقول لك عطاوني شي وحدين ولا عندي لاكسي البارك انفورماتيك ديالهم، كندير دي انترفونسيون ا ديستانس. تقدر يعيط لي في التليفون ديالي مباشره من الانجليز ولا شنو، كيعيط لي شي صوني هاو ويلكم هاو ار يو، ها كاين تدوي معاه تيقول لك راه لوك صلاح اي هاف ذيس بروبلم ولا هاف سميتو، تقول لي واخا سيرون ديسپونيبيليتي ديالك. كتقدر تكتب بحال خدام معاه، فهمتي؟ كتولي انت بحال جا عندي الباترون وانا في السوسيتي وجا عندي قال لي صلاح نوض دير ليا نوض دير ليا، غنقول لا لا في يدي واحد الحاجه غنكملها هادو ولاو بلا ما تحتاج ندوز البلاتفورم. يعني ولا عندك كيما كتقول عندهم تليفوني عادي وشي وحدين فهم كاع، ولا عندنا كاع صداقات. يعني كيعيط لي في سكايب ابل فيديو تدوي معاه تتقشر معاه ايتو. يعني ولا عندنا هادشي فوالا، هادشي داخل في اطار لا فيديليزاسيون ديال البورتفوي ديالك. هادشي اللي كاين. يعني كفريلانسر dans un premier temps il faut avoir une stratégie pour constituer un portefeuille client, d'accord, et après il faut le fidéliser. داكشي اللي كاين. بحركه بسيطه باش تفيديليزي. مثلا حنا في المغرب عندنا ديك لي ميساج ديال مبروك العيد ديال تفكروا، دير لي دي غراتويتي، دير لي دي بري، فهمتي، بري مزيانين اكسيتيرا. وهادي سون لي استراتيجي كي سابرين. زعما الناس اللي غادي تانتريسون فريلانس يقراو عليه شويه راه عندهم كاين دي استراتيجي في هاد المسائل. انا باش نقول لك نيت على هذه النقطه هذه،
حيت غير باش نصحح عليك، هاد دابا ماشي انا كان عندي شي مرات كيعطيك كونتاكت ديالو بيرسونيل، يعني النمره ديالو الشخصيه ولا الميل ديالو اه الشخصي ولا الناس اللي غنقول لك الاجانب كما غنقولوا، حيت انا بحكم اني عاشر شي مرات شنو كيفاش يفكروا. ما غيبغيش ان في اول زعما اول مره دير لاش باش عرفو تقول تصر صافي عليه. تصر عليه تقول ليه بحال دابا راس العام تقول ليه هابي نيو يير كذا كذا كذا. لا نيميرو باغاش. ولكن يقدر يجي عندك يقول لك بحال دابا اش نقول لك، جبتي بحال دابا النجار جبتيني طايره لك غير بوانيه في الدفه، كتبان لي ما غتاخذش لي 10 دقائق وما فيهاش شي. اه كتقول لي صافي ما تعرفها عندي، كتصاوب لي بوانيه تيبغي يخلصك شوك شحال حسبتي عليا، لا ما كتقول لي لا صافي والو. هاني ما بيناتناش انت ديالنا وكذا داك. هو تيشوف تيوكره خينا ولا تيدير معايا مزيان ولا زعما تيعتبرني كيلكان دو سبيسيال، تيوكره وليت شخص مميز، ديك السيد راه تيدير لي واحد المعامله خاصه، لا خصني نمشي عند فلان عندي الدري صاحبي. وهو تيوصي لك صحابو، يعني الا وي تقول لك عرف واحد السيد راه الي كومبيتون كذا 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 وهي غاده. كاين واحد واحد السؤال تا هو طرح ليا على ود لي فاكتور. حيت قال لك مهم. دابا حنا كنبغيو نديرو فريلانس، مهم. ولكن الناس كيطلبونا دي فاكتور. كي نديرو باش نصايبو لهم دي فاكتور؟ هادي غير باش تكونوا فاهمين ولا تحت فيها انا في الديبا، يعني بغيت نخدم في الاول مع مغاربه نيت فريلانس هنا في المغرب يعني ديريكتومون. تيقول لك بغيت فاكتور عطيني الفاكتور بالمشكل ديالها، هو خصك كاش، يعني خصك شركه، خصك باطونت، خصك مم. رخصه. في الفريلانس ما كاينش هذا المشكل. في الفريلانس راه باين من الاسم ديالو، هو عمل حر. داكور. يعني انت كانسان حر، انت كانسان اللي هو بيرسون فيزيك ماشي بيرسون مورال، ما عندكش كاشي ما عندكش فاكتور. هذاك الفلوس اللي كيدوز لك هو ترانزاكسيون، يقدر هو يحسبها فاكتور، باي بال ديالو تيحسبها فاكتور، خرجات ها كاين تحسبها في لي ديبونس. اما انت غير ملزم باش تعطي لا فاكتور لا حتى حاجه، يعني كنخدموا بمقابل ديالنا سميتو متفقين عليه، لو سيت كيدوز ليه الفلوس صافي، هو كيبقى عنده واحد لو بيلون في داك السيت لي ترانزاكسيون اللي دازو، هذاك تيتصرف به هو يعني. والناس اللي مثلا في المغرب ما خدامينش مع لي زيترونجي، شنو يديروا باش ياخذوا باش يكون عندهم دي فاكتور؟ بحال دابا انا عارف واحد لابيس كيديروا الدراري بزاف، هي اوتو انتربرونور مثلا. مقاول ذاتي هذيك يعني. زوينه. اه انا شخصيا دايره دابا خدام بها ترونكيل، يعني كندير دي فاكتور، كناخذ دي ولكن مارشي ترونكيل. المقاول الذاتي العيب الوحيد اللي فيها هو انك ما خصكش تجاوز حجم تعاملات ديال 20,000 درهم في 20,000 السنه. درهم بيان سور، حيت انا السقف ديال مثلا اسمح لي قطعتك، انا اللوكا ديالي عندي الخدمه ديالي اللي كونتراكتويال، وديك الشيء تو سكي فورماسيون تو كنديرو غير اكوتي، يعني ماشي مصدر الرزق ديالي زعما ديال هادشي الصح. اللي كاين بس كيف انا اصلا في عامين، في عام ولا عامين ما كنصورش 20 مليون كامله، سي لوان فهمتي. لا ماشي 20 مليون، 20,000 درهم. جوج المليون ما خصكش تفوتها في المقاول الذاتي. لا 20 مليون. 20 اه مليون. 20 متاكد يعني، حيت قلبت عليها. المهم انا ما عارف جوج غير جوج المليون راك المليون. عارف، حيت لا جا النجار يدير ولي جوج المليون راه ما غيصور والو. كنسيكو كتصحح المعلومه. المهم بالنسبه لهذا الباب هذا، حتى في اللي تيبغيو في المغرب تيبغيو يخدموا معاك طونك فريلانس، حتى لو وليتي تعطي في الفاكتور وتعطي في الكاشي، راك دوز البيرسون مورال، كتولي ساعه شركه، شركه. كتولي محسوب شركه، ما كيبقاش فريلانس، تيولي عمل عادي بكونطرا ديالو بالدفتر تحملات بشحال من حاجه. فريلانس لا، فريلانس كيعرفك انك واحد الانسان اللي هو فيزيك كما قلنا قبيله غتخدم معاه، هادشي تيعرفو. وغالبا الفريلانس في المغرب تيدوز عند بار لي جروب بريستاتير، يعني كتكون شركه كبيره اللي هي وي وي. كتعطي الخدمه لواحد لو جروب بريستاتير اللي هو كيكون بي، وهذا الجروب بريستاتير حيت يكون غير وسيط كيشد الخدمه تيعطيها لك انت فريلانس، وتياخذ واحد الحصه من ثمن العموله ديالو كما غنقولوا. مم. يعني ما غتلقاش هاد الاشكاليه في سميتو. وكاين شي ضرائب على خدمة الفريلانس، ولا الربح كله كيبقى عليك ولا؟ سابقا كان نقدر نقول بين قوسين ثغرة في القانون المغربي، بحكم انه قانون نوعا ما قديم. الانترنت ما كانتش محسوبه في الضرائب وفي سميتو، حيت ما كانوش كيعتبروا ان الانسان يقدر يكون عنده واحد الدخل منها. ولكن في القانون الجديد اللي خرج في وقيلا باش ما نكونش غلط في 10 سبتمبر 2019، آه، وزارة المالية بالنسبة للضرائب دارت خلية تتبع الانترنت، يعني كاع فريلانس يوتيوبر اللي كيدخل من الادسنس كيدير دروب شيبين، اي درهم غادي يدوز من الانترنت غادي تولي تابع تخلص ليه الضريبه. داكور. يعني غتولي تخلص الضريبه كايتها واحد، يعني بحال انت خدام كتعطي التيفي ديالك للدوله، حنا غنوليو يعني ابتداء من 2020، يعني من البدايه ديال سنه 2020 1 يناير مم. غنوليو اي مدخول دخلنا غنخلصوا عليه التيفي ديالو. تي في كيف ما طرا في فرنسا بالضبط. و جو بونس هادشي اللي خاصو يكون، حيت بون الضريبه بغض النظر على انها واش مهم. كبيره ولا لا،
بغض النظر شنو كيدار بهذاك الشيء، زعما من صافي بارتي دو لا كولتور ديال اون سوسيتي، فهمتيني. كتصور الفلوس باش خص تكون المساواة بيان النيت. سور، حيت ديك الضريبه هي اللي كتخلي الضمان مقنن. ما راه غدا نجي انا قدامك ندير لك مثلا لو ميم بيزنس ديالك بظروف معينه، غادي ندير لك نهبط لك السوق كامل. دونك انا كنظن ما نطولش عليك الاخ صلاح. واش عندك شي كلمه اخيره للمتتبعين ديال القناه؟ المهم اللي غنحاول نقول للدراري الشباب للشابات، المهم ولاد وبنات، بحكم انني انا شاب وعارف الظروف اللي هي اش غنقول لك، الظروف الاقتصاديه والاجتماعيه ديال المغرب، كيفاش كتخرج لسوق العمل كتلقى بالعربيه كما نقولوا ناشف. يعني العروض اللي هي مجحفه، الصاليرات بحال الصالير تلقى واحد عنده باك بلس 5 وتياخذ 5000 درهم ولا 4000 درهم. علاش تبقى خدام عند واحد وتبقى محصور في واحد القالب وتصرف على الهوى ديال داك السيد؟ انت ولا انت عارفه راسك يعني كابابل كومبيتونت، عندك واحد لومبيسيون، عندك واحد الرغبه في تطوير الذات وتمشي بعيد في الحياه ديالك، عندك واحد النظره بعيده، علاش لا؟ أو في نفس الاطار حاول. يعني الفريلانس راه بوابه وراه كيبقى حل، وحل اللي هو سوليد. وكنعرف دراري صحابي اللي فاتحين به ديور، يعني والدين ولادهم تبارك الله مزوجين وفاتحين به سميتو، والحمد لله عايشين بخير. يعني ما خاصهم حتى خير، ما عندهم صالير احسن من الدراري كاع اللي خدامين في لي بيرو. يعني انت ولا انت يعني عندك تليفون دابا الحمد لله، كلشي ولا عنده سمارت فون في يدو، كلشي ولا عنده اورديناتور. توكل على الله، ما تقولش لا زعما ما غتخسر حتى حاجه من جيبك، وقتك راه عندك جيبك سير ديفلوبي راسك. لا حصلتي في شي حاجه وعطاك شي كليان شي حاجه كتبان لك انت باقي ما شتيهاش، كاين لي فورماسيون في الانترنت، ما تقولش لا، داك التحدي ديالك نتايا خدمو. وكما كنقول لي وحاجه وحده، كون صادق مع الناس. بعد دابا كيجي عندي انا تيقول لي غدير وغدير، ما تنكذبش لي نقول لي تنعرف وانا ما تنعرفش. تنقول لي كنعرف هادي وهادي، ولكن هذا شويه بعيد عليا. ولكن دابا عصر السرعه كاين، عندي اكسل الانترنت، عندي اكسل لانفورماسيون، كنقلب تنديفلوبي راسي فيها. من بعد كيولي عندك واحد البورتفوليو، يعني داكشي اللي صاوبتي سوا كونطابل سوا شنو نقول لك، اي واحد درتي ان بلون، تبقى عندك واحد لا تراسابيليتي ديالها. يعني كتدوي معاك شي واحد تقول لي ها انت كندير كذا وكندير. وش غنقول لك، والله يسهل على الشباب وما تخافوش. زعما زعموا فريلانس، زعما زعموا عليه، حاولوا وما تلاشيوش. في البدايه راه غادي يكون شويه صعيب، المدخول غادي يكون شويه قليل، ولكن مع الوقت ومع الطموح ديالكم مع الخدمه ديالكم، حيت كلشي كيدير سا ديبون على الخدمه اللي انت كتخدم، كونوا على يقين غاد سا فا باي. كنشكرك اخويا صراحه على هذا الحوار اللي كان شيق. كنتمنى انه يكون جاب لكم الافاده والاستفاده بارابور لهذا السوجي هذا. ان شاء الله مازال جاي واحد الحوار غادي يكون مع واحد الاخت من الدومين ديال التعليم، اللي هي استاذه. المهم غدوينا على الدومين ديال التعليم. هذا الشيء غير بالنسبه للناس اللي غادي يكونوا باغيين يحترفوا من التعليم بريفي بوبليك. المهم كاع داك الشيء كامل ان شاء الله ندوي عليه في داك الاستجواب. الغرض من هاد الاستجوابات كيف ما قلت لكم هو انه نوعوا شويه الاراء في هذه القناه، ما بقاش غير انا اللي كندوي، ما بقاش غير انا اللي كنقول الراي ديالي. ندخلوا معنا اراء ديال الناس اخرين، وهاد الناس الاخرين ما بغاش نجيب دوك كيف ما تنقول لكم دوك لي زانفيتي ديال التلفازه الكرافات طيطو. كنبغي نجيب، كنتعمد نجيب ناس اللي حتى هما غير مديبانين، حتى هما غير خدامين، حتى هما بحالنا، وقدروا انهم يخرجوا من عقده السفر درهم في الشهر، فهمتيني، باش كنستافدوا من التجربه ديالهم تو سامبلومون. هذا هو اللي كاين. حنا ما الغرض ماشي نكونوا واحد لا ريفيرونس كيف ما تنقول ديما ديال اكاديميك. الغرض هو انه نجمعوا الخبره، تكون واحد القناه اللي واحد لو سيت انترنت اللي فيه ان بارطاج دو ديكسبيريونس بلوس كوتر شوز. كنبغي ديما نبقى في لو تيران، نبقى في قريب الارض، ما نكونش قريب للكتوبه كيف ما تنقولوا. داكوغ. غير باش واحد التحفيز اخير، باش كنظن بلا دوينا زعما شامل، عطينا واحد التعريف اللي هو شامل وكامل على الفريلانس. ندوي معكم شخصيا زعما بدون حواجز، بدون لغه خشب، بدون دبلوماسيه زائده. حتى انا كنت في الاول زيرو درهم كما قلتي، حاصل تنقلب على خدمات، نجري ندفع السيفيات كذا. الحمد لله دابا مستقر، ما مدخول اللي هو طوموبيل تقدر اليوم. محتمر.
محترم. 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 دي جبتي طوموبيلات أم؟ يسمونا موين الضريبة. المهم كما قال لكم نيت، عندي سيارة ديالي خاصة شريتها نيت من الفريلانس. بي سي ابل، ايفون وير، زيكوتور بلا لا لا خيط. لا، غتجيب لي الضرائب. المهم هادشي كامل اللي قالك بصح. المهم دزت يعني من واحد الحياة اللي هي نمطية، زيرو درهم. كولد تبغي تمشي عند الحلاق خصك تقول باك عطيني، وليتي نتا كتبغي تخرج كتحس براسك انسان، كتقول لي خصك شي حاجه بالدار كذا. تمكنت باش كما قلت لك من شريت السياره ديالي الخاصه. كما قال لك دزت من بيسي عادي كور دو ديو قديم ما فيه ما يدار. الحمد لله دابا لي ماك جوج زعما اخر ما كاين. الهاتف تا هو قال لك ايفون. المهم فريشنا و واشياء اخرى، ما واشياء بغاش نقول اخرى. الشيء الاخر اللي لا قلتي لا لي. صافي حدك ديك هنايا. الكرسي اللي كتسوق به الطوموبيل، ديك الكرسي كيتسمى. المهم السيميلاتور ديال الدرايفين. المهم المهم واحد الكرسي عندك في البيت كتبقى تسوق به، قال لي بحال ديال بصح. هادشي غير بغيت نشجع الدراري، غنقول لهم زعما راه ماشي، ولكن هادشي ما تطلبش زعما ما بديتش البارح ولا بديت الشهر اللي فات باش زعما نوصل لهادشي. هادي خدمه ديال 3 سنين ولا 4 سنين، دابا نقدروا نقولوا 4 سنين. الحمد لله يعني في 4 سنين في الاول كنت كنبدا قلت لك كما قلت لكم اول خدمه ب$5 وفرحت بها، وابخي 25 يعني 25، واكبر خدمه جاتني في السيمانه الثانيه ديال الخدمه جاتني خدمه ب$45. فرحتي بها. ويلي ما نعاودش لك $45 في 48 ساعه راه ما قداتني فرحه. صافي هذيك كانت بحال الحافز اللي هو هادشي اللي بغيت نقول للشباب زعما ما تطلقوش زعما الشهر الاول الشهر الثاني، كملوا راه. ودوك لي سيت راه غادي نخليهم لهم في لا ديسكريبسيون باش اللي بغى يمشي لهم يبدا بهم بعدا وكيف ما قلت لكم هادشي كيبقى غير الراي ديال صلاح، يعني يقدر يكون شي فريلانسر اخر عنده شي استراتيجيه اخرى ولا عنده شي حوايج اخرين. مرحبا بكم، واي واحد عنده اكسبرتيز في شي حاجه وبغاني ندير معاه الاستجواب افيك كون بليزير. راه كاين لو لين في لا ديسكريبسيون، عمر لو فورمولير واجي مرحبا بك، يا با دو سوسي. الدراري الله يسهل اموركم عاوتاني مره اخرى، وسمحوا لنا طولنا عليكم، وتخي بون كوراج.